اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة الحلقة. معاكم حبيبة خالد وحسام جابر، وحلقة جديدة عن ظاهرة غريبة العلماء لحد دلوقتي موصلوش لتفسير ليها، وهي استغاثة من هتلر في العالم الاخر عن طريق جهاز تسجيل. خليكم معانا وهتفهموا الحوار، بس قبل ما نبدأ نفكركم تدوسوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة علشان تدعمونا ونستمر. في الحقيقة هو ما كانش هتلر بس، الجهاز ده قدر يوصل لأكتر من 140 تسجيل صوتي لأشخاص ميتة، بس يمكن كان هتلر أشهرهم فعلشان كده لازم نتكلم عنه. خليني أقولك في الأول نبذة صغيرة كده عن حياة هتلر، وبعدها هتعرف هو ليه كان بيستغيث. أدولف هتلر زي ما كان بيحب يتنادى اتولد يوم 20 إبريل سنة 1889 وتوفى 30 إبريل 1945، وهقولك برضو مات إزاي. هتلر اتولد في النمسا وكان مؤسس لحزب العمال الألماني الاشتراكي الوطني والمعروف باسم الحزب النازي، وقدر إنه يحكم ألمانيا في الفترة ما بين 1933 لحد وفاته سنة 1945. وتقديرا لجهوده في الحرب العالمية الأولى قدر إنه يبقى زعيم للحزب النازي سنة 1921. خليني أقولك نبذة عن طفولته واللي ما كانتش أحسن حاجة في الدنيا. هتلر يا سيدي اتعرض سنين للعنف الأسري هو ومامته على إيد أبوه، واللي كان بيتعرض له بالضرب والإهانة باستمرار حتى في مراهقته، وده اللي وضحه هتلر في كتابه اللي اسمه كفاحي بالتفصيل. ومن كتر ما الموضوع أثر عليه وكان بيحصل بشكل شبه مستمر، قرر إنه مش هيبكي تاني مهما حصل ومهما اتضرب بالسوت من أبوه. وبالرغم من ان هتلر كان ذكي جدا وكان شاطر ومجتهد جدا في المدرسة، الا انه ابتدى يسقط من الصف السادس، وده كان بسبب رغبة ابوه انه يشتغل في الجمارك زيه، وهو كان شايف انه فنان والرسم وموهبته اولى بجهده ووقته من مجرد وظيفة في الجمارك، فقرر يسقط نفسه. بس للأسف بعد ما مر السنين وجه يدخل معهد الفنون اترفض مرتين. بس ده ما كانش مانع ليه انه يرسم، بل بالعكس بدأ يرسم فعلا لوحات طبيعة صامتة ويبيعها لحد ما ابوه وامه ماتوا وتربى مع الفقراء في المناجم. مش عاوزة ادخلك في تفاصيل الحرب العالمية التانية اللي كانت بقيادته، بس خليني اقولك ان في الحرب دي مات حوالي 40 او 50 مليون عسكري ومدني، منهم حوالي 6 مليون يهودي، ده غير طرق الموت البشعة اللي تسبب فيها هتلر اثناء الحرب، واللي ممكن يبقى مبرر لاستغاثته وطلبه للعفو. فنان مشهور كبير في السن حوالي 60 سنة اسمه فريدرايك اشترى جهاز تسجيل عادي جدا من محل كبير ومشهور، علشان الفنان كان عنده معرض قريب وكان حابب يسجل خواطره والأفكار اللي بتيجي لوحاته الجديدة. يوم 4 إبريل 1960 صاحب المحل اتفاجئ بأن فريدرايك طلب يقابله مخصوص، واتفاجئ أكتر لما عرف سبب المقابلة، وهي أن فريدرايك طالب أن يتم عمل فحص لكل جزء في جهاز التسجيل وفحص كل أسلاكه. طبيعي صاحب المحل يسأله عن سبب ده، هل الجهاز فيه عطل مثلا؟ اتفاجئ برد فريدرايك بأن الجهاز سليم وزي الفل وشغال بكفاءة عالية جدا، بس برضه عاوز يفحصه ومرضيش يوضح السبب الحقيقي، يمكن لأن هو نفسه ما كانش مصدق. المهم ان اتفق فريدرايك مع صاحب المحل انه هيعدي عليه كمان اسبوع يشوف هل اكتشفوا عيب فعلا في الجهاز ولا لا. وفعلا بدأوا يفحصوه ولقوا الجهاز شغال بكفاءة عالية، ومن اللحظة دي كان لازم فريدرايك يعترف بالسبب الحقيقي اللي خلاه يطلب فحص الجهاز، وهو ان الجهاز بطريقة ما محدش عارفها بيقدر يتواصل مع عالم الموتى وكمان بيسجل كلامهم. في منهم قالوا ان الراجل ده مجنون، وفي ناس قالوا انه بيحاول يخدعهم وان هو اللي لعب في الشرايط دي وضاف الصوت، بس برضه لو عايز يخدعهم كان ممكن يلاقي طريقة اذكى من كده. فريدرايك زعل جدا من كم الاتهامات اللي تعرض ليها، بس فضل انه يسكت عن انه يبرر انه مش مجنون، وطلب مهندسين كهرباء وروحانيين وعلماء وكل حد يقدر يثبت صدقه، بس ما وصلوش لاي تفسير للي بيحصل. طيب الحوار بدأ ازاي؟ زي ما قلتلك هو اشترى الجهاز علشان يسجل خاطره، وفعلا حطه في ركن بعيد وخلاه في وضع الاستعداد، وسابه اسبوع في المرسم بتاعه، وجات له فكرة لوحة جديدة لنفسه، ودي كانت اول مرة يستخدم الجهاز فيها، واللي اكتشف ان الجهاز لاقط اصوات غريبة متطفلة مشوشة مع صوته، بس في البداية ما اداش اهتمام خالص للموضوع وافتكر ان الشريط قديم مثلا ولا بايظ، فجاب شريط جديد وبدأ يسجل تاني علشان يتفاجئ ان في اصوات مشوشة برضه الشريط لقيتها مع صوته، بس فجأة قدر يميز كلامهم ولقاهم بيرددوا جملة واحدة: احنا احياء، احنا ما متناش. من اللحظة دي اتنفض ومفهمش فيه ايه وايه اللي بيحصل، وبدأ في رحلة استكشاف الأصوات دي، وعلشان يثبتوا براءة أو اتهام فريدرايك بدأوا يفحصوا الغرفة اللي فيها التسجيل وبدأوا يفحصوا كل الأسلاك والأجهزة اللي فيها، بس ما لقوش أي حاجة. وفي وسط ما هم كانوا شغالين وبيسمعوا التسجيلات، واحد من الفنيين اللي كان بيفحص الجهاز اتنفض مرة واحدة وقال لهم: ده هتلر.
وبالفعل بدأوا يقارنوا الصوت اللي سمعوه بصوت هتلر اللي متسجل في محطات الإذاعة، ولقوهم فعلا متطابقين. وكان مضمون التسجيل هو إن هتلر كان بيعتذر لشخص موجود في معسكرات الاعتقال عن الجرائم اللي ارتكبها في الوقت ده. وفضل الحال زي ما هو مع فريدرايك، وبدأ الناس تعمل معاه لقاءات ويسألوه عن الأصوات الجديدة اللي بيسمعها في التسجيل بتاعه. وفي الفترة دي قدر يجمع 80 شريط بيضموا 140 صوت لأموات بيستغيثوا، وآخرهم كان إيفا براون دي عشيقة هتلر، واللي كانت بتحكي ساعاتها الأخيرة معاه قبل ما ينتحر وقت ما اتأكد إن ألمانيا اتهزمت، عن طريق إنه ضرب طلقة من مسدسه في بقه بعد ما خد قرص سيانيد، واتدفن في حفرة ناتجة عن قنبلة من الحرب طبعا هو وعشيقته، واتدلق عليهم بنزين وولعوا فيه. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. نتمنى حقيقي تكون الحلقة عجبتكم. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب علشان تشوفونا مرة تانية.